السلام عليكم ومرحبا بكم خارج المطبخ. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وما خصكم بخير ان شاء الله يا رب العالمين. سمحوا لي على الصوت ديالي راه شوية عيانه. مهم، شحال هادي ما دخلت طلوعات شي بعض شي وحدين المؤثرين ولا اليوتيوبرزات ولا الدبوزات ولا المهم ما عليناش، على القضية ديال الزلزال اللي وقع في تركيا. المهم اول حاجه الله يرحم موتى اللي في سوريا وفي تركيا، الله يرحمهم يا رب ويجعل مثواهم الجنة يا رب العالمين. اللي ما عجبنيش في واحد القضية انهم تيصوروا. OK، قبل ما ندوز هذوك اليوتيوبرزات الدبوزات، غادي ننتقد هادوك السوريين اللي جالسين تيصوروا في الاطفال محتاجين المساعدة وتيصوروهم. حشومه، عيب وعار، نقدوهم. وتنشوف انا واحد الصورة ديال واحد الطفله ما باش تفارق لي العينين ديالها، بقات تشوف وتضحك بحال تقول لهم عاونوني عاونوني نخرج، ما جالس يصور. حشومه، عيب وعار. عتقوا الا قدرتوا تعتقوا، عتقوا. اما بالنسبة لليوتيوب، شي وحده خارجه تقول لك ايه صاحبتي ماتت، خرجي نوضي عاوني، نوضي عاوني لقيتي ما تعاوني. انا عجبوني الاتراك، خصوصا هادو اللي كاينين في المانيا. باش تعرفوا الاتراك عندهم حب لبعضياتهم، ماشي بحالنا حنايا ولا داك البلايص اخرين ما كاينش حب لبعضياتهم. هادو تيجمعوا الفلوس، الجوامع تيجمعوا الفلوس، في الخدمة تيجمعوا الفلوس، تيعاونوا بعضياتهم، ما تيجيوش يصوروا بحالكم نتوما الخش بيش. دوك المؤثرين والمؤثرات شنو غادي نستافدوا من هادشي الا صورتوا لنا حنا؟ حنا غادي نشوفوا في الاخبار داكشي اللي وقع، غادي نمشيو نعاونوا العائلات، غادي نمشيو نعاونوا الاطفال الا قدرنا باش نعاونوا. ولكن باش تجي تصوروا انا دخلت وخرج واحد، المهم ما نعرف كاع سميتو داك طالوني، ما نعرف راه مات وما عرفتو كاع واش بصح واش مات ولا ما ماتش، وشي حريره وشي والله يمسخكم. بلاص ما شوفوا، بلاص ما ديروا هادشي سيروا عاونوهم وبسكات. نتوما خاصكم هي الفلوس، هي ال money ال money ال money مين مين بقى. نتوما صراحة هي اللي شد ويتفل عليكم قسما بالله، وخصوصا يعني خصوصا اليوتيوب المغربي، اليوتيوبرزات الدبوزات المغربي، ماشي كلهم ولكن كاينين شي وحدين. الصراحة انا ما فهمتش انايا هذوك المسؤولين اللي ما داروش الجهد ديالهم باش يمسحوا لنا بعض هاد الخانزين وهاد الخانزات اللي خسرونا اليوتيوب، بحال مثلا ديك الاسرة المشوهه المغربي، حشومه. وتتجيبوا لنا تديروا معاهم حوارات، كاين شي وحدين تيديروا معاهم حوارات وتيهضروا عليهم. انا بحال هادو ما ندويش عليهم، ما نحاشاهاش ليهم. نتوما لا، بحال قلتي تزيدوا لهم في المشاهدات، حشومه. هذاك وحق الله اقسم بالله الى اليوتيوب المغربي ولا تيقي تيقي، حاشاكم تيقي. كاينين مواضيع زوينه، يا هم القضايا الوطنيه، شكون الصنع القضايا الوطنيه، ما تحاولوش تطرقوا ليها. حسبي الله ونعم الوكيل فيكم، استغفر الله العظيم.